Hello, English learners. How are you today? Are you okay? I am okay. Thank you very much. So, are you ready for the lesson of today? I am ready. Let's get started. So, تكملة للدرس الماضي اللي هي يعتبر هذا آخر درس. يعني كيف إنه أنا أتعلم اللغة الإنجليزية. ويعتبر هذا الجزء الأخير إن شاء الله، وبعدين ندخل في مجالات ودروس ومهارات اللغة الإنجليزية. طبعا يعني آخر حاجتين اللي أنا أوصي فيهم الشخص اللي يحب يتعلم اللغة الإنجليزية، يعني يعتبر آخر حاجتين اللي هم طبعا زي ما أنتم شايفين في السبورة هنا tips to learn English. Tips or tips 1 2 3 4. طيب آخر حاجتين هنا زي ما انتم شايفين don't be afraid of making mistakes. Don't be afraid of making mistakes. كيف يعني؟ لا تخاف عندما تعمل أو تقع في الميستيكس. إن لاحظ معظم الناس يعني أكبر هم لهم إنه يخاف يعني من مواجهة الأشخاص سواء المتقدمين أو اللي هم يتحدثون اللغة الإنجليزية. وبصراحة وباختصار شديد جدا إذا أنت تخاف if you are afraid to make mistakes ما راح تتعلم أبدا. make your world. اصنع عالمك. يعني كيف إيش أنا أقصد في هذا الجملة؟ كيف أنا أصنع عالمي؟ أهم خطوة وهذه راح إن شاء الله راح أركز عليها بشكل كبير جدا. إحنا في بيئة صراحة لا تشجع على تعلم اللغة. طيب البيئة هذه هل أنا أطوع البيئة ولا البيئة تطوعني؟ لو مشيت مع البيئة هذه ما في فايدة. لا، معناها هنا أنا لازم أطوع إيش؟ البيئة. أخلق لي عالم لتعلم اللغة الإنجليزية. كيف أنا أخلق عالم؟ معنى إنه أنا make my world، أبني عالمي لتعلم اللغة الإنجليزية، هو إنه مثلا لما تقابل صديق وأنت متعلم يعني تدرس اللغة الإنجليزية، فتخيل إنه يعني يقول لك صديقك إنه يلا نروح نتعشى. Okay, that's great. Let's go. فهنا أنت طوعت البيئة العربية وتكلمت فيها. طبعا راح يقولوا عني إنه أنا أتفلسف. هنا معناها إنك يعني ما طبقت الخطوة الأولى. Don't be afraid. ما تخاف من أحد. لو خفت معناها ما راح تقدر تبني عالمك. هنا أنت بدأت تبني عالمك بحيث إنه أنت شخص تكلم معك العربية، أنت تكلمت معه وحاولت تمارس الإنجليزية فخلق. هناك أمثلة كثيرة إنك تخلق لك بيئة. مثلا صار عندك يعني ما شاء الله السوشيال ميدياز، يعني مواقع التواصل الاجتماعي كثيرة جدا، وأهمها اليوتيوب. ابحث في اليوتيوب في المجال وفي المستوى اللي أنت تحبه. كل شيء عندك. مثال آخر، صارت يعني معظم المنتجات اللي تصلك باللغة الإنجليزية، فما يمنع إنك تطلع مهما كانت يعني صعوباتها. أنت روح واطلع على مثلا المنتج هذا باللغة الإنجليزية أو شوف اقرأ اللغة الإنجليزية. هنا معناها إنك أنت لو كانت كلمة جديدة هنا أنت سويت لها repetition و practicing. وإذا كانت كلمة جديدة أخذتها وحاول تقرأها، راح تبحث عنها في القاموس أو على الإنترنت أو جوجل ترانسليشن، ترجمة الجوجل، وسمعتها وهنا بنيت لك كلمة جديدة، جملة جديدة، وترجع تسوي الخطوات اللي تكلمنا عنها من reading 1 2 3 4 5 times, practicing 1 2 3 over and over and over. تروح تعلمها لصديق أو تطبقها في حياتك. اكتسبت
new vocabulary, new من ضمن الطرق العجيبة والرهيبة اللي أنا أتبعها في تعلم اللغة الإنجليزية اللي هي أنا أسمع الشخص أو أسمع في اللغة العربية، أسمع فلان قال كلمة أو جملة، فأنا أقول هذه أنا ما أعرف أقولها في الإنجليزية. هنا معناها أدونها أو أحاول أحفظها وأروح أبحث عنها. أفضل طريقة تعتبر من الطرق الباهرة جدا في تعلم اللغة، وهناك طرق كثيرة جدا جدا. لو تشوف بيئتك إيش اللي أنت تقدر تحول أو تقدر تصنعه على أساس إنك make your world، تبني عالمك لتعلم اللغة الإنجليزية، راح تكتشف حاجات. أتمنى أكون فدتكم في هذا الفيديو، ونلتقي في فيديو آخر إن شاء الله. Thank you for watching.